الصورة اللي في ذاكرة المغاربة راجل لابس جلابة بيضاء وطاقية حمراء، مريح في بلاصة هادئة كيشوف بعيد. السلطان اللي واجه فرنسا بصوت العقل، ماشي بالسيف ولكن بالثبات. ملي داروا الفرنسيين خطة لحمايتهم وفرضوا السيطرة على المغرب، كان هو الواجهة المبتسمة ديال المقاومة اللي فيها حكمة، دبلوماسية وذكاء. الرجوع الأسطوري من المنفى في 1955 باقي راسخ لدابا، حيت ما رجعش غير السلطان بوحدو، رجع معاه أمل وطن كامل بقوة وحب كبير. ودار خطاب تاريخي قال فيه: عدنا من أجل الاستقلال، والاستقلال وشيك إن شاء الله. الجلابة والطاقية كيساوي الجذور والأصالة، والصوت الهادئ كيساوي الحكمة والصبر. أما الملكية الشعبية فكتساوي العلاقة الروحية بين الحاكم والشعب. أما الرسالة ديالو في الحياة فكانت سلاح، ماشي غير شعارات.